السلام حبيباتي، كي راكم؟ والله يا اليوم غادي نقدم لكم القرنفل. ها هو والليم اللي مليح القرنفل للحمى، مليح للزكام، مليح للراس. ها هنا 10 حبات تاع قرنفل، ما تكثرش القرنفل. ها هنا هنايا نص، ماشي بزاف، نص على راس المغرف كيما هكا تاع قرنفل مطحون. الحبه تاع الليم ها هي نديرو غير نصها. ها نص الحبه تاع الليم ها هي نعصروها. نص حبه تاع الليم، نص تاع الحبه تاع الليم ها هي نخلطوها هنايا. هاهنا نشربو خطره في النهار 3 ايام تلقوا نتيجه. اللي عندها الضيق في التنفس مليح، تاني للراس، مليح للحمى، قوي المناعه. ان شاء الله تلقوا نتيجه ويعد على هذا الوباء ان شاء الله يا ربي. نطلب اللي يعاني من هذا الوباء نطلب له ربي الشفاء ان شاء الله، ويجرب هذا المشروب ان شاء الله يلقى نتيجه. نطلب لهم الشفاء ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي يرفد علينا هذا الوباء ان شاء الله يا ربي، على امه محمد ان شاء الله كاجمعين. وفي فيديو واحد اخر ان شاء الله.